الليلة فرحانة وبأنوارك مستهممة، في كل حارة وفي كل بيت الفرحة غنت يا حليت. رمضان وصل يا ولاد والخير في بلدنا زاد وزاد. خيرك سابق وفضل الله كبير، في شوارعنا بنزرع ألف خير. بعد الفاصل وما زلنا مكملين فقرات حلقتنا النهارده من امام مجلس مدينه دسوق وقابلنا الباشا. ده اسمك ايه؟ اياد. بس ايه الشعر الجميل ده يا اياد؟ ممكن تسلفولي؟ اوعى تكون باروكه. لا مش قول بروح. لي بقى بتعمل ايه عشان شعرك يبقى جميل كده؟ انا اه انا كنت مولود كده. يعني انت هو في حد بيقول لك بشعر يعني؟ انا مولود لسيدنا النبي عليه الصلاه والسلام. عليه الصلاة والسلام. يعني المفروض شعرك سايح كده ولا انت بتحط له حاجات؟ لا علم الناس بقى في البيت كده يعني. لا انا شعري ناعم. ماشي يا عم. وانت بقى في سنه كام؟ 5. شاطر في المدرسه؟ وتحفظ قران ولا لا لا نحفظ قرآن زي ابن خالك كده؟ أنا صورت مع ابن خالك قبل كده لقيته بيحفظ قرآن وكان شاطر. تحفظ؟ يلا كل سنة وأنت طيب. انت طيب. ماشي يا حبيبي مع السلامة. تعالى يا حبيبي تعالى طب تعالى. اسمك إيه؟ مصطفى. مصطفى إيه؟ حسام. مصطفى حسام؟ سنة كام يا مصطفى؟ 5. 5 ابتدائي؟ وشاطر في المدرسة بقى ولا إيه؟ مدرسة إيه؟ المعهد الديني. مع الديني. حافظ قد إيه بقى من القرآن؟ انا واصل لحد سورة يعني الجزء الكام؟ بصراحة مش بعد الأجزاء. يعني حافظ من الآخر لحد مثلا الجزء؟ لا حافظ من كل والله أحد لحد سورة نور. أيوه ما هو من الآخر يعني. أيوه. لحد كام؟ لحد سورة نور. يعني مثلا ايه 3 اجزاء مثلا ولا إيه؟ لا أكتر بكتير. مش عارف الصراحه سورة نوح دي الجزء الكام. طب ما شاء الله يعني نقول مثلا 4 5 مثلا. عدينا 6 7 كمان. ما شاء الله. يعني كنت بقى شاطر خالص بقى. إن شاء الله. وبتروح بقى لشيخ ولا انت بتحفظ بس في المعهد؟ لا أنا بحفظ مع شيخ. مع شيخ مين بقى؟ لا مع المس قصدي. المس بس. كنت بحفظ مع الشيخ فتحي. وبعدين بقيت بحفظ مع مس أشرف. طيب يومك ده تعرفني الاول ولا لا؟ برنامج اسمه خيرك سابق، كاتب لك اسم البرنامج اهو. تمام؟ لما تابعني بقى على النت بقى. ماشي؟ ماشي يا حبيبي. طيب تعالى يا ابو حميد. اسمك احمد ايه؟ اسمه أحمد محمد. احمد محمد ايه؟ مغاور أحمد القدام. انت في سنه كام؟ سنة 4. مدرسه ايه؟ لطفي السيد. لطفي السيد. شاطر بقى ولا ايه؟ قول بس الحقيقه. أيوه والله شاطر. لا شاطر يعني بتعمل هوم ورك وكده تمام؟ ولا بص لا بعمل كله تمام. حافظ قرآن ولا لا؟ لا حافظ. تصلي ولا ما تصليش؟ لا. طب صمت السنه دي ولا لا؟ لا صمت بس مفيش إلا 3 أيام والله كنت تعبان صفر. سلام عليك. ان شاء الله تعوضوا بعد رمضان ان شاء الله. أنا هعوض. ان شاء الله. ماشي يا حبيبي. كل سنه وانت طيب. طيب. ماشي يا حبيبي. اسمك ايه؟ اسمك ايه؟ عزت عطا. عزت عطا؟ عزت ايه عطا؟ عزت عطا محمد إبراهيم. عزت عطا محمد إبراهيم. سنة كام يا عزت؟ سنة 4. 4؟ شاطر ولا ايه؟ شاطر. مدرسة ايه؟ أبو موسى الأشعري. أبو موسى الأشعري دي اللي هي في إنشاء مدارس ولا ايه؟ ده في الجامعة يعني. ايه أخبار الدنيا معاك؟ صوم السنة دي ولا لا؟ والله كله رمضان كله؟ كنت بتصلي ولا بتصوم بس؟ كنت ساعات. لا ساعات ايه ما ينفعش. كنت ساعات ما. لا الصلاة دي بالذات لازم. ماشي؟ يلا اديك هدية صغنطوطة كده. عارف البرنامج بتاعنا؟ اسمه ايه؟ هو على النت. اسمه ايه؟ خيرك سابق. ماشي يا حبيبي. ازيك يا أستاذ؟ اسمك ايه؟ محمود. اسمك محمود؟ أنا ابني اسمه محمود برضه تصدق؟ محمود ايه بقى؟ محمود سيد الدين. محمود السيد الدين. عندك كام سنة؟ تقريبا كده كام يعني؟ 7؟ انت في المدرسة ولا لا؟ سنة كام؟ شاطر بقى ولا ايه؟ شاطر يعني تمام؟ مدرسة ايه؟ اللغات؟ ما شاء الله. شاطر بقى في الانجليش؟ طيب تمام. عايز تطلع ايه لما تكبر بقى؟ ظابط؟ ماشي يا حضرة الظابط. اتفضل يا حضرة الظابط. الظابط محمود. كل سنة وانت طيب يا حبيبي. اسمك ايه يا استاذ؟ ايه؟ ابراهيم ايه؟ إبراهيم عطا محمد إبراهيم أبو العطا. ابراهيم عطا محمد ابو العطا؟ يعني الاسم كله عطا كده؟ ده حاجه تلخبط يا راجل.
محمد إبراهيم أبو العطية. ماشي يا عم. انت عندك كام سنه؟ عندي 8 سنين. اتفسحت بقى ولا لسه هتفسح دلوقتي؟ بس هتفسح. ما انت لابس بقى لبس العيد اهوت في الشياكه بقى ولازم تتفسح صح؟ اه صمت السنه دي ولا ايه؟ صمت. كله؟ مش ولا يوم كده ولا بتاع؟ فطرت يومين بس كنت تعبان فيه. ماشي يا عم الف سلامه، تعوضوا بقى بعد رمضان ان شاء الله. ماشي؟ اتفقنا؟ عارف البرنامج بتاعنا ولا لا؟ شفتوش على النت؟ اسمه ايه؟ خيرك ثابت. اسمه ايه؟ خيرك ثابت. اسم البرنامج بتاعنا خيرك ايه؟ ثابت. يلا دي هديه بسيطه كده. كل سنه وانت طيب. أنت طيب. اسمك ايه العسل ده بقى؟ جميل. اسمك جميله وانت جميله. عندك كام سنه؟ 11. 11 سنه؟ وانت رايحه تفسحي بقى بعد الصلاه وكده ولا ايه؟ لا بالليل. طب قولي لي بقى صمت في رمضان كله ولا؟ يعني بس في كده مش عارفة حوالي يعني حوالي 20 يوم. في كام يوم فطرتهم كده عشان ببقى تعبان وببقى عندي دروس. طب هتعوضيهم بعد رمضان؟ طب والصلاه بقى عامله في ايه؟ يعني لا ما ينفعش يعني لازم تصلي بقى كل فرد. بصلي. انت عندك كام سنه اصلا؟ 11. 11 سنه. طيب المفروض بقى 11 سنه لازم تصلي. تمام؟ انت في مدرسه ايه؟ حد الزيات. مدحت الزيات؟ شاطره بقى في المدرسه ولا ايه؟ أيوة. عايزه تطلعي ايه لما تكبري؟ هتطلع مدرسة في حضانة. مدرسه في حضانه؟ ليه بقى؟ عشان ابهدل الطلبه. لا عشان بحب الأطفال وبحب بحب الاطفال. العيال الصغيرة. لما تكبري مش هتحبيهم يا حبيبتي. لما تكبري هتغيري رايك. كل سنه وانت طيب. أنت طيب. تعال. ازيك يا حبيبي؟ اسمك ايه؟ محمد. عندك كام سنه؟ 14. سنه كام؟ ثانيه اعدادي. ثانيه اعدادي؟ ايه اخبار الدراسه معاك؟ شاطر ولا ايه؟ منهج ثانيه اعدادي صعب انا عارف. لا سهل بس ماشي الدنيا صح؟ اخبار الصيام معاك السنه دي؟ الحمد لله. مش ولا يوم طبعا؟ لا طبعا. انت هتطلع طويل على فكره، شكلك هتلعب سله. بتلعب رياضه ولا ما بتلعبش؟ يعني مش ولا اي نوع من الرياضه؟ طب عندك اي هوايه؟ مش يعني بترسم بتمثل مفيش اي حاجه خالص؟ هي دي بسيطه كده. كل سنه وانت طيب. وما زلنا مكملين فقرات حلقتنا النهارده بعد الفاصل، انتظروا حضراتكم بعد الفاصل. ولقينا راجل من الناس المحترمه. أنا محمد لبني من كفر العرب مركز السوق. بتشتغل أعمل نظافة. لسه بلغ قصيدة بتقول دعيني أتنفس عنك وأبكي وأشتاق ألغي المسافة اللي بين الخيال واليقين، دعيني أنادي عليك بكل حروف النداء لعل ما تغرغرت من شفتيك توعدين، حبيبتي يا شمس النهار يا بدر الليل يا منور الكون بنظراتك يا راوية الأرض ببسماتك، نظرة منك تشفي العليل. انت اللي عندك كاتبها؟ أنا حضرتك معايا دبلوم تجارة بس واخده هنا وشغال بيه عمل نظافة، بس واخد دبلوم بقالي حوالي سنة تنسيق. انت قلت انك محترف يعني. أنا بكتب على طول يا باشا. طب ليه ما بتروحش مع نادي الادب هنا؟ ما حدش اكتشفني وهنا في الشؤون العملية في مجلس المدينة. عموما فصل الثقافه أيوه يا باشا. اللي هو أنا حضرتك اتصورت قبل كده مع أمير الفقي ايمن ودعاء بنت الراي. دكتور أمير عرفها بس بالله أنت فندم كفر العرب. تروح فصل الثقافه. ماشي يا باشا. نادي الادب هناك. حاضر. حضرتك هيستقبلوك وانا هبكلمهم. ماشي يا باشا. انا هكلمهم واعرفهم وانت تروحهم في اي وقت. مش مشكله. حضرتك وممكن أهدي ده لإخواتي وكده. اتفضل. أنا ده أحمد وروان من كفر العرب وأحمد عبد الغني عبد السعيد ومحمود عبد الصادق. اديله كل التحيه. الله يخليك يا باشا. كل اهل كفر العرب. الله يخليك. كل سنه وانت من طيب. بلدية الأستاذ عبد العزيز. طبعا ده كان لسه معانا. لسه جاي يا باشا. كل سنه وانت طيب. تعالى يا باشا. ايه الشياكه دي؟ اسمك ايه؟ ها؟ انت رايح تخطب ولا حاجه؟ امال ايه الشياكه دي؟ ده لبس العيد؟ بس مين اللي مختار البدله الجميله دي؟ انت اللي مختارها ولا بابا اللي اختارها؟ ماما؟ بابا؟ ما شاء الله يا عم. هتروح تتفسح بقى دلوقتي. ها؟ هتتفسح ولا ايه؟ هتتفسح فين؟ هنا في الميدان؟ طب تمام. مش مسافر ولا حاجه؟ طب تمام. بابا اداك هديه ولا لا؟ ولا ضحك عليك؟ اداك يعني اكيد؟ اوه الفرصه فرصه دلوقتي. انت في سنه كام يا احمد؟ ثانيه ابتدائي. مدرسه ايه؟ ماشي يا ابو. كل سنه وانت طيب يا حبيبي. عارف البرنامج بتاعنا؟ اسمه ايه؟ خيرك ثابت. مكتوب اسمه اهو. اسمه ايه؟ خيرك ثابت. كل سنه وانت طيب.
وما زلنا مكملين مع حضراتكم فقرات حلقتنا النهارده، حلقه الفرحه بعد الفاصل. انتظروا حضراتكم بعد الفاصل، وما زلنا مكملين واحنا حاليا في شارع البحر امام نادي السوق الرياضي، وعاملين نقابل بقى الشباب الجميل ده. اسمك ايه؟ اسمه رحيم سلام. رحيم؟ رحيم. رحيم اسم جميل خالص. وانت بقى رحيم بقى ولا لا؟ أنا رحيم. لازم يكون اسم وصفه. تمام؟ البالونه الجميله دي مين اللي جابها لك؟ ماما اللي جابتها لك؟ انت بقى بتنزل بقى تلعب في العيد بقى وتتفسح وكده؟ أيوة أنا بتفسح. ماشي يا عم. وايه الاخبار الصيام؟ صمت ولا لسه؟ صمت. صمت لحد ايه؟ أنا بصوم لحد العصر. وبقى واحده واحده كده السنه الجايه بقى تصوم لحد المغرب، مش كده ولا ايه؟ أيوة. اتفقنا؟ اتفقنا. قبلك السنه الجايه كده تقول لي ده انا صمت لحد المغرب؟ صح؟ ماشي يا حبيبي، كل سنه وانت طيب. تعالى يا حبيبي. اسمك ايه؟ اسمك ايه؟ محمد. عندك كام سنة يا ابو حميد؟ 6 سنين؟ طب اطلع فوق هنا. عندك 6 سنين؟ دخلت مدرسة ولا لسه؟ مدرسة ايه؟ تقسيم المعلمين اللي عند المستشفى؟ امال شارع مدارس ولا ايه؟ شارع الأرض. شارع ايه؟ شارع سكة الحديد. شارع سكة الايه؟ حديد. سكة الحديد. طب وايه اخبار المدرسة؟ بتحب المدرسة ولا لا؟ ذاكر بقى وشاطر كده وبتسمع الكلام؟ بتزعل ماما منك ولا شاب جميل كده؟ طيب كل سنة وانت طيب. خد يا حبيبي. كل سنة وانت طيب. اسمك ايه؟ أميرة. أميرة؟ عندك كام سنة؟ 10 سنين؟ سنة كام، رابعة ولا كام؟ رابعة. مدرسة ايه؟ محمد المرشدي. المرشدي؟ شاطرة بقى في المدرسة؟ ولا ايه؟ ولا بتحضريش؟ لا بحث. تحضري يعني وتكتسب وشاطرة؟ طيب. وأخبار الصيام السنة دي بتصلي ولا ايه؟ الصلاة تصلي؟ تسمعي كلام بابا وماما ولا لا؟ عارفة البرنامج بتاعنا؟ اسمه خيرك ثابت، اسم البرنامج على الظرف ده. اتفرج عليه بقى على النت ان شاء الله. ماشي يا حبيبي. وما زلنا مكملين مع حضراتكم فقرات حلقتنا النهارده بعد الفاصل. انتظرونا. فقرات حلقتنا النهارده من شارع البحر، وحيث الخلاء صلينا العيد وبنقابل الشباب الجميل عشان نفرحهم. اسمك ايه؟ أحمد سعد. احمد سعد. عندك كام سنه؟ عندي 13. شاطر في المدرسه ولا ايه؟ سنه كام؟ 6. شاطر؟ مدرسه ايه؟ نفرتيتي. مدرسه ايه؟ نفرتيتي في اسكندرية. انت مش من هنا؟ انت في اسكندريه. منين اسكندريه بقى؟ ساكن القلعة. انت ساكن ايه؟ القلعة. القلعه. وجاي هنا اجازه ولا ايه؟ جاي أزور ستي. تيتا من هنا يعني ولا ايه بقى؟ وهتسافر امتى؟ هسافر يوم الاثنين. هتعيد هنا بقى وتتفسح هنا؟ طب يا عم كل سنه وانت طيب. انا بتفرج على النت اسمه خيرك ثابت. اتفرج عليه بقى وايه وكده، ايه رايك كده؟ تمام. احنا كنا بنعمل مسابقات كده في رمضان وبنسال الناس وبنخليهم يكسبوا، بس انت بقى معانا ان هو تكسب جائزه بسيطه كده عاديه كده. اتفقنا؟ كل سنه وانت طيب. سلمنا على اسكندريه كلها. ماشي يا حبيبي، شكرا. ودي كانت اخر فقره معانا النهارده في حلقتنا من خيرك سابق، ويا رب نكون وفقنا في يعني احنا نفرح الناس. احنا فرحنا الناس في رمضان وقلنا نفرحهم كمان في العيد، ويا رب نكون دايما عند حسن ظن حضراتكم. شكرا لحضراتكم على المتابعه، على وعد بلقاء قادم قريبا ان شاء الله. شكرا لحضراتكم والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته. هلال ونور في السماء، شهر الخير والأمان، دي السوق الليلة فرحانة وبأنوارك مستهممة، في كل حارة وفي كل بيت الفرحة غنت يا حليت، رمضان وصل يا ولاد والخير في بلدنا زاد.